ويسعد لي مساكم يا متابعين. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ إذا الأول مرة عم تشوفوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة ولايكات على الفيديو. اليوم إن شاء الله رح ساوي لحمة فرن. عندي هون كوسة وبندورة وباذنجان. إن شاء الله بدي أساوي لحمة فرن. يلا نبدأ مع بعض، بسم الله. يلا نبدأ مع بعض، بسم الله. ليش ما في تفاعل القناة؟ بتعرفوا لساتي أنا جديدة، بدي دعمكم ومحبتكم، هيك تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيه عشان يصلكم كل شي جديد، تكبر هيك قناتي فيكم ومحبتكم. هون أفرم بندورة. وهون بعد ما فرمت الكوسة راح أفرم الباذنجان. يلا مع بعض، بسم الله. وهون بعد ما خلص فرمة طلعت بهذا الشكل. هون عندي بصلة راح أفرمه، بسم الله. وهون هلا بقى بدي اضيف لها البصلة عشان اتبلها مع بعض. هون عندي بهار الأسود، عندي فلفلة رش، عندي ملح، وهون بقت عندي اللحمة. نحط لها شوية زيت. عندي اللحمة مدهنة. بسم الله. وهلا بدي احركها مع بعض. هون راح احركها مع بعض، لونها كتير حلو. بسم الله. وهون هلا من بعد ما حطيتها بصينية الفرن بدي احطها، بسم الله. وهون بعد ما خلصت طالعتها استوت، شوفوا ما شاء الله كتير منظرها حلو بشهي. ان شاء الله ينال اعجابكم. هون كنا وصلنا لاخر نهاية الفيديو. لا تنسوا اذا الاول مرة عم تتابعونا لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيه عشان يوصلكم كل شي جديد، وشكرا لكم.